والله الذي لا إله إلا هو يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا مالك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا خالق يا الله يا باري يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا خالق يا مالك يا رازق يا رحيم يا قهار يا غفار يا خالق يا بارئ يا خالق يا بارئ يا أحد يا صمد يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا قوي يا متين يا الله يا رحمن يا ولي يا مجيد يا الله يا رحمن يا مالك يا خالق يا الله يا رحمن هو الله الذي لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا هو هو الله الذي لا إله إلا هو هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا خالق يا مالك يا رازق يا رحيم